السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا سنة تالتة؟ النهاردة مع بعض هنبتدي تاني درس معانا في الجغرافيا، وهو درس سهل وبسيط. عنوان درسنا بيتكلم فيه عن الرعي والثروة الحيوانية والسمكية في العالم. الدرس بتاعنا عبارة عن جزئين كده، هنتكلم فيه عن النشاط الرعوي، وجزء تاني هنتكلم فيه عن الموارد الحيوانية في العالم. بالنسبة لأول جزء في الدرس بتاعنا واللي بيتكلم عن النشاط الرعوي، كلنا عارفين ان الرعي هو عبارة عن تربية الحيوانات في المناطق اللي موجود فيها حشائش على مستوى العالم كله. والحشائش السنة تالتة ليها نوعين، يا اما هتكون حشائش قصيرة اللي بنسميها الاستبس، او الحشائش الطويلة وبنسميها السافانا. بالنسبة لانواع النشاط الرعوي او انواع الرعي فهو بيختلف. في رعي كده بنسميه الرعي البدائي اللي هو التقليدي العادي اللي احنا كلنا عارفينه. في رعي التجاري اللي هو المتقدم اللي عبارة عن مزارع كبيرة بيتم فيها تربية الحيوانات. بالنسبة كده لو عملنا مقارنة بين الرعي البدائي اللي هو التقليدي والرعي التجاري، فهنا يكون سؤالي ما الفرق بين الرعي البدائي والراعي التجاري. بالنسبة للراعي البدائي اللي هو زي اللي موضح ليك في الصورة، هو عبارة عن كده المناطق الصحاري او مناطق الصحراوية اللي غالبا بتكون فيها قلة في عدد السكان، او بتكون ليها ظروف مناخية كده مختلفة عن باقي المناطق، فبتكون مساعدة على ان هم يقوموا بتربية بتربية الحيوانات. وطبعا في المنطقة دي بنسميها منطقة الرعي. فعندي غالبا كل السكان اللي بيسكنوا في المناطق الصحراوية بيشتغلوا او بيمارسوا حرفة الرعي. وطبعا بتكون المناطق الصحراوية غالبا بتاخد مساحات كبيرة من كل قارات العالم، زي كده الصحاري الحارة اللي احنا عندنا في شبه الجزيرة العربية، وكمان بيدية الشام الموجودة في الجزء ده في قارة آسيا. وكمان عندنا هنا في قارة أفريقيا، في شمال أفريقيا موجود صحاري، وكمان طبعا متركز حرفة الرعي في المناطق دي. يبقى أنا عندي الصحاري الحارة موجود فيها حرفة الرعي البدائي. وكمان مش بس كده، لا ده كمان عندي دول وسط آسيا اللي موجود فيها الصحاري المعتدلة، كمان هم بيقوموا بالرعي البدائي. وكمان صحاري التندرة الباردة، حتى الصحاري الباردة أو بتكون فيها برودة أو تلج زي اللي موجودة في آسيا وأوروبا بيقوموا بحرفة الرعي. ولكن حيوانات بتكون حيوانات مناسبة للمناخ بتاعهم أو البيئة بتاعتهم. زي كده أشهر حيوان بيقوموا بالرعي في المنطقة دي زي كده حيوان الرنة. طيب ده كده بالنسبة للرعي البدائي. أما الرعي التجاري اللي اتكلمنا عنه، الرعي التجاري يعني هو اللي بيقوم في حشائش الاستبس والسافانا، اللي هي حشائش قصيرة والطويلة في كل قارات العالم. بالتحديد كده موجود في الولايات المتحدة اللي هي طبعا بأمريكا الشمالية، في مناطق كده الحشائش القصيرة اللي هي الاستبس، وبيعرفوها أو بيطلقوا عليها بالبراري. يعني الولايات المتحدة اللي موجودة في قارة أمريكا الشمالية فيها حشائش قصيرة بنسميها ستيبس، ولكن بيطلقوا على المنطقة كلها كده البراري، وبتقوم فيها عملية الرعي التجاري اللي هي عبارة عن عبارة عن راعي بيكون عبارة عن مزارع كبيرة بيتخصصوا في تربية حيوانات أو نوع معين من الحيوانات. بس كده في الولايات المتحدة في أمريكا الشمالية لا، كمان عندنا الأرجنتين اللي موجودة في قارة أمريكا الجنوبية، وكمان قارة أستراليا. يعني الولايات المتحدة في أمريكا الشمالية، والأرجنتين في أمريكا الجنوبية، وأستراليا، كل دول بيقوموا عملية الرعي التجاري. طيب كل المناطق الموجودة اللي احنا اتكلمنا عنها هنحاول ان احنا نتعرف عليها في الخريطة ونركز عليها كويس جدا. الخريطة بتاعتنا بتتكلم عن مناطق الرعي في العالم، واللون الأصفر بيوضح لك دي الأماكن اللي فيها رعي بدائي أو تقليدي، وزي موجود كده في شمال آسيا وأوروبا ووسط آسيا، وكمان بادية الشام اللي موجودة في جزء قارة آسيا والجزيرة العربية كمان، وعندنا شمال قارة أفريقيا، وجزء كده صغير جدا في الشمال أو في أقصى الشمال الغربي لأمريكا الشمالية. وبس كده ده كل المناطق اللي موجود فيها الرعي البدائي. أما بالنسبة للون الأخضر ده بيحدد لك المناطق اللي فيها رعي تجاري أو حديث يعني متقدم، ولكن الأماكن دي بتكون قليلة أو نسبتها أقل من الرعي البدائي، زي الجزء كده اللي موجود في وسط أوروبا أو وسط آسيا وأوروبا، وجزء كده فينا في وسط أفريقيا، وفي كمان جنوب أفريقيا، وعندنا جزء كده في أستراليا والولايات المتحدة الأمريكية، والأرجنتين والبرازيل في أمريكا الجنوبية. لو حبينا كده نعرف خصائص الراعي البدائي أو الصفات أو اللي بيتميز بيه الراعي البدائي التقليدي، هنلاحظ إن عدد اللي بيقوموا عليه أو اللي بيشتغلوا بيمارسوا حرفة الراعي البدائي في شبه الجزيرة العربية وبادية الشام عددهم قليل. يعني هنا عندي سؤال، بما تفسر
قلة عدد القائمين على حرفة الرعي البدائي في شبه الجزيرة العربية وبلدية الشام. ليه؟ إيه السبب؟ بسبب في حاجة كده حصلت اسمها توطين البدو. يعني إيه توطين البدو؟ يعني البدو بينتقل من مكانهم من عبارة عن حياة الصحراء والترحال واللي إن هم ينصبوا خيام في أماكن وجود الحشائش ويرعوا الأغنام وهكذا. هي دي حياتهم؟ لا، حياتهم اختلفت، فانتقلوا إلى عبارة عن مدن وسكنوا أو أقيموا في مساكن في المدن دي. في العملية دي بيسموها كده توطين البدو. ده ليه؟ بسبب تدفق البترول. يعني إيه تدفق البترول؟ يعني حياة اللي موجود فيها ظروف مساعدة على التنقيب عن البترول، ده بسبب ان هم حياتهم انتقلت. ولو سألك يعني توطين البدو يعني ايه؟ يعني هو استقرار البدو في مكان محدد في كل الظروف الملائمة للمعيشة، بدل من ان هم يتنقلوا ويترحلوا من مكان للتاني بحثا عن مناطق الرعي اللي بيكون فيها مية وغذاء للحيوانات وكمان ليهم. طيب يعني هنا سؤالي، بما تفسر قلة عدد القائمين على حرفة الرعي البدائي في شبه الجزيرة العربية وبلدية الشام؟ ده بسبب توطين البدو لتدفق البترول. طيب سؤال كمان، بما تفسر قلة عدد القائمين على حرفة الرعي البدائي في دول وسط آسيا؟ مش بس هم قلوا عدد القائمين على حرفة الرعي البدائي في شبه الجزيرة وبلدية الشام، لا ده كمان في دول وسط آسيا قل عدد القائمين على حرفة الرعي. ليه؟ ده بسبب انتشار التعليم بين القبائل وتغير نشاطهم للعمل بالصناعة والزراعة والخدمات. يعني الناس كانت في البداية بتشتغل بالرعي وكمان مفيش أي مشكلة معاهم، ولكن لما انتشرت فكرة التعليم بين القبائل، كل أطفالهم أو كل الأبناء انتقلوا لحياة تانية مختلفة عن حياة أبائهم، وهم اهتموا بالتعليم وكمان غيروا نشاطهم من العمل بالرعي إلى العمل بالصناعة والزراعة والخدمات. دي كده الخصائص أو الصفات اللي تتميز بيها الرعي البدائي التقليدي. ولكن اللي بيتميز بيه الرعي التجاري إن هو بيعتمد على الأساليب العلمية الحديثة علشان ينتجوا الألبان واللحوم. عشان كده هم بيرعوا كل نوع من الحيوانات في مزارع خاصة بيه دون الاختلاط بحيوانات أخرى. يعني كل مثلا في مزرعة كبيرة جدا بمساحات شاسعة جدا للأبقار، ودي طبعا لإنتاج الألبان واللحوم وهكذا. وكل نوع من أنواع الحيوانات بيكون له مزرعة خاصة بيه وبيستخدموا أساليب علمية حديثة. بالنسبة للجزء التاني معانا في الدرس بتاعنا سنة تالتة، وهو بيتكلم عن الموارد الحيوانية في العالم. يعني ايه؟ يعني ايه الحيوانات او المورد الحيواني اللي موجود في العالم كله؟ طبعا يا اما هتكون حيوانات او دواجن او اسماك. طب بالنسبة للثورة الحيوانية، طبعا الثروة الحيوانية دي هي الاساس اللي احنا بناخد منه اللحوم والألبان، زائد ان احنا كمان بنستخرج منه مواد خام وبنستخدمها في الصناعة زي كده الجلود والصوف وغيرها. طب ايه من اهم انواعها؟ من اهم انواع الثروة الحيوانية عندنا الابقار والاغنام. وهنعمل زي ما اتعودنا سنة تالتة، هنعمل مقارنة كده بين الابقار والاغنام من حيث اهمية الابقار واهمية الاغنام، ومن حيث اهم القارات والدول المربية للابقار والاغنام. طيب بالنسبة للابقار، هي المصدر الرئيسي للحوم الحمراء لغالبية سكان العالم كله، وبتدخل بنسبة كبيرة في التجارة الدولية. طيب بالنسبة للأغنام، يعني هي بنربيها من أجل اللحوم بتاعتها وكمان أصوافها اللي بناخدها، وكمان بنقوم عليها بعملية الصناعة. هي بتتربى في مناطق المراعي التجارية الواسعة اللي اتكلمنا عليها، اللي هو الراعي التجاري. طيب بالنسبة لأهم القارات والدول المربية للأبقار والأغنام، بالنسبة للأبقار سنة تالتة معروف إن آسيا هي أولى قارات العالم، ومن أهم الدول المتخصصة أو بتربية الأبقار هي الهند، من بعدها قارة أمريكا الجنوبية تعتبر من ثاني القارات. أما بالنسبة للأغنام فالصين أول دول العالم في إنتاج الأغنام أو في تربية الأغنام، ومن بعدها الهند، من بعدها استراليا. فالصين والهند واستراليا معروفين طبعا إنهم في حشائش متوفرة لتربية الأغنام دي. ولو عملنا إحصائية كده بيانية بتأكد لك على شكل بياني لأعداد الأبقار في العالم أو في قارات العالم لعام 2012، هنلاحظ إن آسيا هي أكبر القارات الموجود فيها عدد أبقار أو تربية الأبقار، من بعدها أمريكا الجنوبية، من بعدها أفريقيا، من بعدها أمريكا الشمالية وأوروبا وأستراليا. أما بالنسبة للأغنام، أول حاجة عندنا هي الصين، من بعدها الهند وأستراليا ومصر.
اما اخر نسبة اللي هي 827 دي بتكون لمعظم الدول او مجموعة كده من الدول. هل الثروة الحيوانية بتقتصر على الابقار والاغنام؟ لا طبعا، عندنا حيوانات كتير زي الجاموس والإبل والماعز والخنازير والرنة، كل دي بنسميها حيوانات أو تبع الثروة الحيوانية اللي موجودة على مستوى العالم كله.